السلام عليكم خوتي، كيدايرين؟ بخير هانيه، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبت لكم ثاني pack جديد بهذا الديكور هذا. كما كتشوفوا، اللون ديالو هو الكحل على شكل دميعات. المهم هاد الثوب هذا راه معروف، تيقولوا ليه الدمعه. انتم كما كتشوفوا، ال pack راه مخيط فيه 4 طلامت، كل وحده فيها 2 مترو و 12 مخده، كيطلعوا بهاد الديكور الا تفرشوا. يعني نفس الزواقه اللي في الطلميطه هي نفسها اللي كاينه في المخاد. بالنسبة لل pack، الثمن ديالو هو 800 درهم كيف العاده، فيه 4 طلامت، كل وحده فيها 2 مترو و 12 مخده. يعني هاد العبار راه كيجي على قياس الناس اللي عندهم appartement دويره، على حسب الناس اللي عندهم appartement ات صغار، يعني تيكون عندهم الصالون على هذا القياس هذا، يعني 4 طلامت ديال 2 مترو، 12 مخده، 70 في العرض، 50 في العلو. بالنسبة للمخاد standard كيطلعوا فيهم 70 على 60. هاد الديكور هذا، اللي بغاو مرحبا يتواصل معنا في الواتساب. بالنسبة للواتساب غادي تلقاوه في صندوق الوصف تحت الفيديو. اللي بغاو مرحبا، واللي عنده شي مقاس اخر، يعني عجبو الديكور، عجبو الشكل وكاين ما عندوش نفس المقاس، مرحبا، راه اي مقاس عندك نصاوبوه لك، يكفي انك تصيفط لنا في الواتساب. الواتساب راه غادي تلقاوه في صندوق الوصف. هذا ما كان، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو هذه القناة مع الاصدقاء ديالكم والعائلات ديالكم باش نزيدو ان شاء الله نستمروا معكم في الجديد. وبالنسبة للناس اللي بغاو يشوفوا شي شكلات اخرين من غير هذا الشكل اللي زعما اللي في الفيديو، ما عليه غير يدخل القناه، يكليكي عليها ويتابونا فيها باش يعود يوصلوا الجديد. ودخل راه تلقى بزاف ديال les vidéos فيهم بزاف ديال الشكيلات، يمكن لك تسكريني اي اللي بغيتي وصيفطوا لنا في الواتساب. الواتساب راه غادي تلقاه في صندوق الوصف ديال الفيديو، سواء ديال هذا ولا ديال اي فيديو في القناه. وهذا ما كان. اللي بغى يشوف شي شكيلات اخرين كثار من هادشي في القناه، ما عليك يدخل لصندوق الوصف، غادي تلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك. بالنسبة للصفحه ديالنا في الفيسبوك سميتها صانع الافرشه العصرية والتقليديه. يعني الناس اللي ما فيهم اللي يدخلوا من الرابط، يكفي انك تمشي ال recherche ديال فيسبوك وتكتب صانع الافرشه العصرية والتقليديه، راه غادي تطلع لك la page ديالنا، ودير ليها متابعه باش يوصلك الجديد. لقات تما بزاف ديال الشكيلات، يمكن لك تختار الشكل اللي بغيتي وتسكرينيه وتصيفطو لنا في الواتساب. تنعاود نكرر، ال pack فيه 4 طلام ديال 2 مترو و 12 مخدة مخيطين مريقلين. اللي بغاهم مرحبا يتواصل معنا في الواتساب، راه غادي يلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، وغادي تلقى حتى النمرة ديالنا ديال الواتساب. وهذا ما كان، والسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.